الله اكبر. مش هيك اعطوني شيء كمان، انا بايدي خليني طفي منهم. عم هاي بدها طفايه له. الله اكبر، سونار مش براك. باسل بلا معلمية شيء اخضر خلي يقصوا لك هيك مثل الشباب. برجك برجك المير. طب شيك مو كسبانة براس؟ ايه Ne? Açtın mı? Ya شوي شوي. الله اكبر، الله اكبر عليك يا بشار، الله اكبر عليك، الله اكبر عليك يا بشار. انظروا يا مسلمون، انظروا حرائق المسلمين. الله اكبر. يا رب. علاء. اوه هنيك هنيك عم تولع يا زلمه. يا شباب علاء تعال اخوي كمل التصوير، خليني اتابع انا بعد ساعة. شيك ابو شيك، اعطيني هاللي ابطال سرية نسيبين يقومون بإطفاء الحريق، يقومون عليهم يا مجاهدين، عليهم يا مجاهدين. حرائق الغابات، حرائق الغابات برجقلية. اسرعوا يا شباب. الله اكبر، الله يجيرنا من نار جهنم يا شباب. بس شو كنت كمان؟ Söndürdüm geldim görmedin. Doğru görmedik. Renk al burayı söndürdüm. نعم. تقوم الحرائق بإطفاء شباب ربيعة. Bu taraftan. ابن البط عوام، انه ابن ابو حم، ابن ابو اسامه البطل، قائد عمليه اطفاء الحريق في ربيعه. انه باسم. يلا يا هاشم اطفي، شخوا عليهم. كونوا لها بالمرصاد يا شباب، كونوا لها بالمرصاد. الله اكبر، الله اكبر. Geldiler. الله اكبر، الله اكبر. خلاص اللي عم يشعل اترك عم يشعل شوي بس ما يقرب من بعض. Burayı söndürün. هو هيك هو هيك هو هيك. الله اكبر. هو بلا çıktı. Eyvallah. O taraf, o taraf. وين فوق؟ يا شباب bura iyi kapsa ha. تعال احمد. يا شباب وين هذا الميتور يا؟ احترقت والله. احدى المجاهدين تحرقه نار الدنيا وابى ان يحترق في نار جهنم، انه باسم قاضي. Abu Aca geldi. Hiç çalışmayanlar çocuklardan biri bu. İnne Uzun Ahmet. Ulan Ahmet hadi söndür yangını. Söndür yangını. بدنا الميتور. Motor şu. قلة عتاد وقلة عدة وقلة رجال كمان. الله معنا 5 رجال لإطفاء الحريق يا شباب، ويقولون عننا عصابات إرهابية. نعلة الله عليك يا بشار، نعلة الله عليك. سنحرقك كذا تحرق الغابات. انظروا إلى الشجر كيف يحترق، انظروا إنه جمر. وين المنشار؟ لكن المنشار هذا. اللهم أطفئها بقوتك ربي. على بعد أمتار من الحريق الشباب الرجال صائمون، إنهم عطشى. اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث. قوم لك احمد اضرب لك ضربتين فوق تحت. تمام هلا شوي ليك انا صرت عرق. لازم ننزل تحت يا شباب، بسكر علينا الطريق. انا نازل من هون، من هون نحن لازم ما نطفي الحريق، خلينا نطفي. يلا تكيك. موتور yok موتور. هاي الموتور. Şimdi yapmaya يا محمد وين فاضي هذا؟ أنا ذاهب يا رجال، لا نستطيع، لا نستطيع، نحن 5 أشخاص. لم أيأس، لم أيأس ولن أيأس، ولكن الحريق كبير. الله أكبر، الله أكبر. رجال الجيش الحر وعددهم 5، ماذا يفعلون؟ ماذا سوف يفعلون؟ يا رب، يا رب، يا رب. هذه الغابات، هذه غابات اللاذقية المعروفة، إنها تحترق، إنها فعلا نظام، إنه فعلا النظام المجرم الغاشم. يا رب.